نح. نحبخ. شنو؟ نخ با. ايه. نحباني نلو. فرارو فرو. شنو نلو نلو. عودي تفتهمو. ترى كذب كله. صدقينا ظلو. فرارة ولو دفرها ولو ما تفرها لو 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 لو. مو كافي مو كافي مو كافي. قلوا لهم كافي كذب، قلوا لهم كافي كذب، طش الكذب بولايتي تنصب على وجهي خفت لما تشوف مرايتي. مو شعري مو لا لا عيني مو حتى خشمي مو. أهواك تليها يا لوتي وياك، حظي شلون دلاك علياني. أهواك أهواك يا يابا أهواك، يا عيوني. ايش تسوي يا معود؟ انت تخبلت؟ ما عليكم بيعوفوني، انا اريد انتحر. لك هاي صارت قديمة من ايام رؤوف بن نسر وعيون المدينة، هسه الطاش تشمر نفسك من جسر الجادري. دقايق يا معود، هسه تهمتك الطريقة فوق ما تقنع ما ينتحر، تعلم سوالف جديدة، وانت دير بالك على شبابك حرامات يا ويل. ولكم مداني ومدى شبابي، هو انا شفت من شبابي؟ اصلا خلصت عمري كله بس اقول ما. ليش عيني شو تريد؟ تنهك؟ لو تعاي، انت اصلا هاي شمرتك طلي. هسه رزاق وين دا يزوبل؟ الطلي راح يموت وهو ماكو. رزاق شكو الحق يا معود، الطلي يريد ينتحر. لا يا حمار يا ابن الحمار، شكو الطلي انتهى. صار ابن الحمار. يا ماي ياي هم اشتهرنا. انزل حبيبي انزل انزل، طلي ابن الطلي. رزاق عوفني رحمه لوالديك، الحياة تجارب والاقارب عقارب، شفت الحياة ما تسوى وخلصت قرصتي فقررت اموت. لا لا النوب عرقان. لا لك انت بعدك طلي هرفي، بعدك استوك شاب جديد، بعدك تدري الكل يشتهوك. قصدي الكل يشتهونك. وانا لهذا السبب قررت اموت. ليش؟ لك ليش؟ يا اخي احنا الطليان مظلومين ومضطهدين. صحيح. يجي العيد يذبحونه. اي يموت لهم واحد يذبحونه. صحيح. واحد يعرس يذبحونه. صح. وحده تجيب يذبحونه. طبعا. اللي يشيل بمكان جديد هم يذبحونه. صح. ذاك اليوم ابن ابو المزرعة اي وقع وانشبع وانكسرت ايده، هم ذبحوا له طلي. ادري. ايش تدري؟ ذبحوا له ابن اختك وانت متت من البكي حتى شيبت، شوف شعرك كله شيب. انا بس اردفتهم شيء واحد، ليش يذبحوننا بس الطليان والهوايش؟ ليش ما يذبحون الحصن، المطايه، الكلاب، البزازين، النعل؟ على راسي. فرحتوا من قال نعل؟ اللي بعبه صخله يمعمع. انزل يا معود انزل انزل يا معود، هذا ابو المزرعة بعد كم يوم راح تقر الموازنة ويريد يذبحك، يعني اذا ما لقاك يذبحني لي. انزل. يعني هسه انت رزاق خايف على مستقبلك اكثر من ما خايف على سلامتي؟ بالعكس بالعكس، لك انت اطلي، انت شايف المع مالتك، انت متالق، انت شاب طقوق. زين هسه افترض انا راح اشنق نفسي واموت، ايش راح تسوي بالله؟ هذا شواربي اذا خليك تموت. شو تسوي والله؟ هسه اجي. وروح ابو لا يتحرك، لا يتحرك. حمار حمار هس. وروح ابوي خلي يسمعوني كلكم. هسه ذبحك قبل لا تشنق روحك. ام داهم نعيش. اي والله سمعتوا يابي؟ حتى من اريد انتحر هم يذبحوني. لا انا العايش وخلصان، لا انا الميت وخلصان، لا انا اللي اريد انتحر وهم اخلص. عاد خلونا خل اعيش هايش كم ساعة وش كم يوم احسن لي. انزلك انزل انزل انزل. شو تسوي بروحك انت؟ انا احبك اموت عليك. انزل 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 انزل. اللي مالتك وين؟ اللي مالتك وين؟ اللي مالتك وين؟ طب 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 طب. الوالد والديكم حيوانات ولد الحيوانات. طب انا اعلمكم. غتكم عين هواي. حمار. والله لا اشوفه يلعب. حصان. ها؟ يوم مغلس. جواك مكسور انت. ابو ابوكم اصمته. اذا اسمع سالفة فوجني. فراراتك هجمن بيتي، هي الودي نبح صوتي وقطوني دفوني سخيف ملعوني ولوني يا قلبي لباس. إذا الصحبان ماكو بيهم الزين، بس كفر دانك واقتل صحبانك، وللجيران لا تنطيهم العين، اخبط جيرانك وسلم خوانك، عض دشداشتك واطفر فرد طفرة، احسن ما تجيك من الظهر دفرة، اذا يلزموك صدق ساعة القشرة ينقص لسانك. اجتك طايرة النصبة. سويت الصدق كذبة ولعبت بحالنا لعبة، علينا تفرجة والغربة جذبتوا بالعنا، كذبة مسلفنا بعلبة وديتوا قبلنا، كل واحد مشى بدربه. الكورال مو مال هاي الاغنية بس مشيني، يخلي يحذر من الصحبة. وين وين وجدتك طايرة النصبة، وجدتك طايرة النصبة. دقوا دقوا.